السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم حمي نفسك. في هذه الحلقه دي اصدقائي بغيت نشارك معكم واحد المشروب اخر ديال البروبوليس اللي الاسم ديالو هو ابيكسول، وللاشاره فقط ان هذا المشروب هذا خاص فقط بالكبار، يعني ما يمكنلكش انك تعطيه للاطفال الصغار عكس المشروبات الاخرى اللي كنت بارطاجيت معكم كدوزيفوكس او الانروكس. هادوك امكان الاطفال ديالكم انهم يشربوه. بالنسبه للثمن ديال المشروب ابيكسول فهو 79 درهم، بحالو بحال دوزيفوكس، بحالو بحال انروكس، يعني ما كاينش شي اختلاف في الاثمنه. وانا كنصحكم به وكنصح الناس اللي كتعاني من الكحه بزاف، لانكم فعلا غادي تحسوا بواحد الفرق بعد ما غادي تستعملوه لمده اسبوع. وهذا السيرو هذا من المكونات ديالو صمغ النحل اللي كنقصدوا به البروبوليس، والمكون الثاني اللي هو الايكيناسيا. اما بالنسبه للناس اللي كتسال على النكهه ديالو فهما هنا راه عاطينك النكهه انها بنكهه التفاح والعسل. كما قلنا ان من المكونات ديال هذا السيرو هذا انه كيحتوي لنا على صمغ النحل اللي كنقصدوا به البروبوليس وعده مواد طبيعيه اخرى. وهنا شرح لنا ان هذا المشروب هذا شنو كيعالج لنا، والحاجه المهمه في هذا الشيء كامل هو انه كيقوم بتقويه جهاز المناعه اللي كيخليك انك من بعد كتشعر بواحد الارتياح في الجهاز التنفسي ديالك. اما بالنسبه للاستعمال فيمكن لك انك تاخذ ملعقه وحده كبيره، او يمكن لك انك تقسمها على 3 المعالق حتى ل 4 المعالق في اليوم، فهذا يبقى الاختيار ديالك. وهنا كيعطينا بعض الاحتياطات للناس اللي ما خصهاش تستعمل هذا السيرو هذا، كالناس اللي كتعاني من حساسيه في المستخلصات ديال خليه النحل. بالاضافه ان هذا السيرو هذا خصو يحفظ في واحد المكان اللي بعيد على الحراره ويستهلك في واحد المده اللي ما كتجاوزش الشهر، يعني ان هذا السيرو هذا فقط المده الصلاحيه ديالو شهر، تقدرش تضرب به 3 شهور او شهرين. ونصيحه اخرى انه كينصحونا انه هذا السيرو يبقى بعيد على الدراري الصغار الاطفال. وكذلك من النصائح ديال استعمال هذا السيرو ديال ابيكسول هو انك قبل ما تشربه خاصك تقوم بالتحريك ديالو جيدا قبل الاستعمال. كاين اللي غادي يبغي يشوف القرعه ديال السيرو كيفاش كيدير الشكل ديالها، يعني الشكل ديالها عادي جدا. القرعه ديال ابيكسول الا ما بغيتيش تاخذ معلقه كبيره باش تشرب الابيكسول تقدر تاخذ الغلاقه ديال هذه القنينه وتشرب بها. ونصيحه اخرى ان هذا المشروب هذا راه صالح فقط للكبار وما خاصش الاطفال الصغار يشربوه. نتمنى هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم يا اصدقائي. ما تنساونيش بانكم تشتركوا في القناه وتعملوا لايك.